مع اللي فتحتها لقات حنش حي، رمات الباطا وهربت مع بنتها وغلقت الباب، ورجعوا يعيطوا ويبكوا خايفين. سمعوهم la famille اللي كانوا تما، جاو ليهم حكاو لهم واش صرا. ايا دخل بابا الطفلة وعمومها وواحد من خالها، دخلوا لل chambre اللي فيها الحنش باش يقتلوه. ايا الطفلة مسكينه غير تبكي ومخلوعه وخايفة، ورجعت صفرة كي الحبة تاع القارص. من بعد كي دخلوا لل chambre وغلقوا الباب، بداو يجبدوا في السرير، ايا لقاوه مخبي وقتلوه. ومع اللي مات الحنش طاحت العروسة تغشات، داروا لها القارص ورشوها بالماء، ما حبتش تفطن. ايا داوها للطبيب، من بعد قال لهم هذه راهي متوفيه، واش صرا لها؟ ايا داروا الاجراءات، ومن تماك عرفوا باللي سحر. راحوا عند الراقي حكاو له، قال لهم لو كان جبتوا لي الحنش حي نقدر نفك السحر، بصح كي قتلتوه ماتت هي معاه puisque مديور ليها، ولو كان خليته يهرب هي تهرب وتهمل وين يهمل هو. ادعوا لها بالرحمه، ربي يرحمها، ولا يفلح الساحر حيث اتى. الله يهدينا. ما تنساش دير j'aime وخلي تعليق فضلا وليس أمرا.